لو ظلمة لو فانوسين، لو ظلمة هندس ما اشوف، لو كهرباء صفوف صفوف. يا حاكمي بالمعروف لا تظلم المظلومين، لا تظلم بناس وناس، يا المشترف فوق الراس. شعملت انا من باس يلي رفعت ميازين، يلي رفعت ليلة فوق مجنون باراها بشوق، وانا شعجب طر اللوق. درب انقطع بالجسرين، بالجسرين درب انقطع، 70,000 حارس منع. شوف الدهر بيش بدع، ليش شوف حالي يا زين. حالة سدانا بالماي خو تدري بي وبلواي، يا ربي عبدك شكاي، حقا غدر هالمسكين، هالمسكين حقا غدر، وتحمل هموم وقهر، وجمال عاداه الدهر. هاربني بطبال اثنين، بطبار وسيف، والقامة وياهم ضيف، والفالة جتني من سويف. عاير وديرا بالعين، بالعين ديرا تميت، بالدنيا قلش حصلت، يلا خلقتنا وقسميت. دطينا بالمية اثنين، دطينا بالمية فرد، ما يصير تجردنا جرد، يزي بعد من هالطرد. ما شوفنا متزلعين، انظروا ناظر للظلم، يا قسمت حق وهضم. 7 تشاركها بعظم، واحد هبر معونين، واحد الأكال الهبر، و7 بعظم ما ينقبر. يا قسمت حق وجور، قسمات موسى الياسين، قسمات موسى الحسقيل، لما نطى نص الذيل، والباقي خذها شميل. واللي تعب حقه وين، اللي تعب ما حصل، ليله ونهاره مشكل، واللي تشوفه محلل تغرف له بكمات اثنين، تغرف له بكمات الكرد، وياما تزهيك الورد. بس عقلك بس قلبك وياي جلد، تحكم لي بالقانونين، تحكم لي من غير ذنوب، لا معتدي ولا مطلوب، وبدفترك ما مكتوب. ما لي سوابج بالحين، ما لي سوابج بالردى، ولا عايل وحظي كذا. ما تقل من عندش بدا، طرقعتك جتني منين، بطرقعتك ما حسبت، نجوم الضحى بعيني شفت، من نحكي يقولون كفرت، ايش مدريهم البطرانين، بطرانين وما يدرون، بالليل هم ينامون، يقولون عني مجنون، واني اهم الهمين، هم شارد وهم منهوب، واعلنت وياي حروب، هم اصبر الصبر ايوب، لما انفقد بنيامين، بنيامين لما انفقد، يوسف رجع لا من بعد، وانا شعجب طال الوعد، سويتها حين وحين. سلام، راح اقطع هالادنى اللي انا بيها كلام خارج عن النطاق. انا اقطع، انا اقراها واقطع. قول بس اريدها كامله يعني. يقول حين وحين قلب انبرى، وما اقدر احكيها ترى، ناس بخير وناس بخرى، وناس نزلت بس فلطين. ناس نزلت للنادوز، هذا صار واقع حال. اي ناس نزلت للنازوز، وناس صعدت شجر الجوز، وناس اكلت جوز ولوز، وريوقها جلاتين، جلاتين وملبس، خل يضرب ويتونس، وفريسكا خل يلبس، كل يوم ينزع قاطين. قول هذا اللي يمصمص ويمص، وهذا اللي يفصل ويقص، وانا العيون تبصبص، مقسوم قلبي نصين، مقسوم قلبي مقسوم، ومحمل صندوق هموم، احلف على الضاق النوم، هالمولح صبي العين، صبي العين ساهرته، وبكثر ما عاودته، واللي كسرته جبرته، وانا كسرتني كسرين، كسر الضلع والدفه، ولا يرهم ويا لفه، ولا بالطبيب يعرفه، وغيرك فلا يجبر زين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. القصيده شلون كتبتها؟ شلون جت؟ مو انا هاي، ولا لا تقول واحكي، يقولون هذه الله يرحمه الكرم محمود. يقولون اي. انا سمعتها بيت الكريم محمود وحفظتها. شلون حفظتها طويلة؟ انا عندي كانت قابلية للحفظ. اي، ومرات اكو هواي قصائد نسيتها، مثلا قصائد حاج دار بالي الله يا الحبيب وغيرها. ردتك تحفظ انت قبل؟ تحفظ. كنت احفظ واكتب، بس بعدين قام يمسح. هاي القصيدة ايش قد عمرها؟ والله بس هاي جيبيها جيلاتين بالوقت الحاضر قام يجي يعني. لا، هو اللي اقول لك، هو اللي يتمدرس ويوصل على البنيامين. لا، قصدي مال الجيلاتين هاي جديدة علينا يعني، قبل ما كنا نعرفها شنو. والله لا، اكو شغلات بالشعر القديم تلقيها موجودة بعد ما جاية، هم ذاكرينها. يعني عندهم يعني اكو شعراء عندهم فرد نظره بعيدة.